لعشاق الاكل الاسيوي، اليوم غادي نشارك معكم la soupe chinoise اللي كتجي بنينه. اهم حاجة انها كتوجد بسرعة وكتجي اقتصاديه، احسن ما تاكلوها برا. في طنجره كنوضع شوية ديال الزيت النباتية وطريف ديال الزبده، غير كتذوب كنضيف ليها ال poireau اولا البصل الابيض على حسب الاختيار. كنخليهم حتى كيتشحروا وكينزل معايا البصل مزيان. من بعد كنضيف الكالامار مع رشيشه ديال الملح ورشيشه ديال الفلفل الاسود. صافي، كنشحرهم غير واحد شوية وكنضيف ليهم سكنجبير طري، ولا كان ما عندكمش ممكن تعوضوه بسكنجبير بودره. هنا ضفت ضامه البنه ديال السمك اللي كتبقى اختياريه. من بعد كنضيف يترو ونص حتى 2 يترو ديال الماء. صافي، كنخلطهم كيف ما شفتوا. من بعد كنضيف الهبره ديال الحوت اولا ممكن تعوضوهم بالصدر ديال الدجاج مقطع. ضفت هنايا الكروفيت، 4 ديال المعالق ديال مرق السمك الا كان متوفر، 4 المعالق ديال ال soya sauce، وكنحرك، كنغطيهم، كنخليهم حتى كيغليو مزيان. من بعد كنجيب واحد الزلافه كندير فيها 4 ديال المايزين، 4 ديال المعالق كبارين ديال المايزينا، شوية ديال الماء بارد، كنخلطهم وكنتقل بهم la soupe ديالي. صافي، هنايا كنحرك كيف ما شفتوا. كنضيف لهم شوية ديال ال champignons noirs اللي رطبتها قبل في ماء سخون، وشوية ديال الشعرية الصينية اللي كذلك رطبتها. la soupe ديالي هي هذه، ما بقى لي غير نقول لكم بالصحة والراحه.